السلام عليكم. معي قصة شبيهة لقصة أحمد النعناع اللي من سوريا يوم الزلزال. لما صار في تبادل أو خلينا نحكي رد إيراني على إسرائيل. أنا من الأردن. بذكر هذيك الليلة كان في يعني إنه أصوات طيران كثير قوية عنا، لأنه أنا ساكنة في منطقة قريبة من المطار العسكري. أنا يومها ما صحيت أبدا، والله ما صحيت يومها. غير يمكن صحيت على الساعة 2 بالليل. أنا صحيت ما كان زوجي جنبي، فلما طلعت شفت التي في مشغل وهيك، فبسأله شو في. هو بيحكي لي هيك إنه إيران ضاربة. كان في صوت طيران قوي، بحكي لي مش عارفة أنام صوت الطيران وإنتي نايمة يعني. ما أخذت الموضوع ورجعت نمت، يعني ولا كأنه لا في صوت طيران ولا شي، نمت. حتى هو يومها بحكي استغرب يعني إنه كيف نايمة مش منزعجة من الأصوات، إنه عارفة تنام في صوت. أنا صراحة فورا نمت، ما بذكر إني سمعت صوت طيران. تاني يوم رحت على أهلي زيارة. أهلي ساكنين في عمان، يعني تقريبا بيني وبينهم بالسيارة ساعة ونص لأوصلهم. نفس الشي هديك الليلة كان في كتير صوت طيران. أنا والله ما صحيت أبدا، يعني حتى أختي بتحكي لي حسدناكي واستغربنا كيف نايمة أنتي، يعني هم في منطقة مفتوحة. وكتير يعني الصوت بتحكي لي كثير كان قوي، بتحكي لي يمكن ضلينا 3 ساعات مش عارفين ننام. الصوت كأنه زنانة أو طيارات، والله مو عارفة. بتحكي لي كل اللي في البيت صحوا إلا أنتي نايمة. بتحكي لي حتى جينا نصحيكي ونايمة، ولا بتحكي لي يعني خفنا عليك إنه صار لك شيء مش راضي عم تصحي. فسبحان الله يومها بحكي لأمي هذا من الاستغفار. أنا يومها كنت مستغفرة 30,000 وأكثر. فيومها بحكي لها إنه خلص يعني شو ما يصير هي في الاستغفار، ويعني ربنا ما بيخلينا نشاهد أو نسمع أو نشوف إشياء مناظر ممكن تعرضنا للخوف. يعطيكم العافية.